السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفتنا النهاردة وصفة جميلة جدا ولذيذة جدا. هنجيب دجاجة فرخة هنقطعها 4 ونغسلها بالملح والخل والدقيق، وبعد ما تتغسل كده وتبقى حلوة هنقطعها حتت فتحات صغيرة بالسكينة ونسيبها على جنب. نجيب بقى في الكبة 3 حبات بصل، حبة طماطم، حبة فلفل، ومعاهم ونعملهم في الكبة ناعم جدا. وبعدين نحط ملح، فلفل، كمون، توم بودر، بصل بودر، بابريكا، زنجبيل بودر شوية صغيرين، وكاري وكركم. ومعانا معلقة صلصة شواء لو عندك، مفيش خلاص صلصة باربيكيو. طيب هنقلب ده كله كويس جدا جدا، ونحط نصه في الصينية، ونحط قطع الفراخ بتاعتنا ونغطيهم بالنص التاني بتاع الخلطة، ونسيبها بقى في التلاجة 2-4 يا سلام لو باتت ليلة. وبعدين هنجيب كوباية مية كبيرة، دي بقى التركية المهمة، ونحط عليها شوية ملح وفلفل وندوبهم كويس، ونسقي بيهم الفرخة، ونحطهم على النار من فوق 10 دقايق على الوش ده، و10 دقايق على الوش التاني. طيب وبعدين هندخلها الفرن بقى براحتها خالص لحد ما تستوي، واشغل عليها الشواية. احتاجت مية في النص برضو بشوية ملح وفلفل ادوبهم فيها عشان ما تبقاش دلعة. حلوة قوي، طلعتها بالمنظر بقى الجميل ده. هنعمل ايه؟ فحماية صغيرة هنحطها في النص وعليها نقطة زيت ونغطي. عايزة تعملي الخطوة دي براحتك، مش عايزة براحتك، هي بتدي بس ريحة الشواء الحلوة. وبألف هنا، أحلى فراخ.